Coucou البنات، مرحبا بكم في فيديو جديد على القناه. جيسبر كو فوز الي بيان، اموركم 5 وكلشي وهداك. عواش لكم مبروكات، تعاودوا ان شاء الله بالصحه والهنا وباش ما تمنيتو. مرحبا بكم في فيديو جديد على القناه. اليوم فيديو من الفيديوهات اللي كتحماقوا عليها، واللي هو الفيديو عاوتاني للمشتريات. فيت البنات، في اخر فيديو كنت بارطاجيت معكم ووريتكم لي زادريس ديال المحلات اللي كنتعامل معاهم في الفنيدق. فيت كنت قدام من عندهم، قالوا لي بارطاجي معنا داكشي اللي تقديتي، ورينا باش نعرفوا هكا الاثمنه وشنو كاين. ف جمعت كاع داكشي اللي تقديت وحطيته، وغادي نبارطاجي معكم حاجه بحاجه. حاجه وحده اللي غادي ناكدها لكم، ان في هذا الفيديو غادي تصدموا من الهميزات اللي خديت ومن الاثمنه ديال هاد الحويجات اللي خديت. اختكم عزيز عليا الهميزات. انا ما المشكل عندي ماشي هو الثمن ولا نتقدم من هنا ولا جديد ولا قديم، انا كيعجبني لي هكا لي بون زافير. ما نطولش عليكم البنات، انستغرام ديالي هو ويتسلمى 18، وكنهضر معكم كاملين وكنجمع معكم كاملين، واللي كتب ليا كنجاوبو. ونبداو الفيديو ديالنا على بركه الله. بون، غادي نبدا معكم بالصبابط اللي خديتهم، عاد ندوز معكم للحويجات ولا يساك. بون، اول حاجه البنات خديتها في الصبابط، خديت هاد السبرديله هذه ديال اديداس. هذه غزاله حمقاتني، وفي اللبسه ديالها كتجي خطيره، كتجي دايره بحال التقيشرات، كتجي لاصقه في الرجيله وكيجيو هادو طالعين هكا. المهم غزاله البنات، حمقاتني. هادو البنات راه خديتهم ولبست فيهم حتى عييت. فيت راه شي شهر دابا باش تقديت، راه عطلت عليكم الفيديو. المهم راه لبستهم مزيان. هذه البنات خديتها ب 200 درهم، خديتها جديده تقريبا، نقيه بزاف. خديتها ب 20,000 فرانك، 200 درهم. ثاني حاجه البنات خديتها من عند داك السيد اللي قلت لكم كناخذ من عنده السبرديلات. خديت من عنده هاد اديداس، ها هي كلاود، ما عرفتش كلاود شي حاجه هكا، زعما بحال كتوطاي على الغيام، لان فريمون رطبه بزاف. نوريكم لا سيميل ديالها، ها هي السيميل ديالها. هذه البنات خديتها جديده بالتيكي ديالها، كان معلق فيها هنايا ولبستها انايا. حتى هي خديتها البنات ب 20,000 فرانك، 200 درهم جديده. زعما ما لابسه حتى شي واحد. واخا تسمعوا الجوطيه وتسمعوا المحل كيبيع داكشي الجوطيه، راه كتلقاو فيه بياس جديد. انا هذه لقيتها جديده وخديتها، والصراحه الله صدقت غزاله. ثالث حاجه خديتها هي البنات من عند واحد المحل عاوتاني تمايا، هو هاد السبرديلات اديداس ديال ولدي. انا ولدي كيحماق على شي حاجه سميتها سبايدر مان، وانا ما كنحملش نشري داكشي ديال الشينوا وداكشي الخايب. انا كنت دايزه بالصدفه ولقيت هذه، واخا جات وحدها قدها. زعما هو كيلبس دابا 26 واقفه، وهي 26 يعني ما غيستافدش منها بزاف، ولكن شريت عليه لانها كانت جديده. وحتى هذه لبسها ولدي، ها هي جديده البنات، شريتها ب 70 درهم. اي البنات اديداس ب 70 درهم. ثالث حاجه غادي نبارطاجيها معكم البنات شريتها هي هاد الصبيبط. هادو جدادين حتى هما خديتهم. هذا ديال كيابي، عمرو تلبس دايوغ، راه باقي ما لبستوش غير قيستو. جديده البنات، ها هو في البلو، وعنده هاد السميطات هادو كيجيو بحال الوريده هكا، بحال على الرجيله. هذا خديته ب 30 درهم البنات. وخديت عاود هذا خديته شويه غالي، وانما عجبني قلت غناخدو. هذا زارا، ها هو في النواغ. هذا البنات خديته ب 60 ولا 70 درهم، ما عقلتش. ها هو. وخديت عاود هذا حتى هو، خديته جديد البنات ولبستو انا لبستو شي 2 المرات ولا 3. هذا خديته جديد بالتيكيته ديالو ديال بريمارك، خديته ب 20 درهم. هادشي اللي كاين بالنسبه للصبابط البنات. خديت هاد لا فاليز لولدي، ماشي فاليز سي ان ساك. ولدي قال لي بغيتو باش نهز فيه حويجاتي، خديته حتى هو باقي نقي بزاف، جديد تقريبا. ها هو كيف كتشوفوا فيه، ها هو بالسميط هنا، وعنده هاد السميطات ديالو، وخلاص عنده ليديده ديالو الا بغيتي تجريه، من لا مارك سامسونايت. زوينه البنات بزاف وباقي جديد. خديته ب 120 درهم. ايوا نجيكم للهميزات البنات. هادشي ثقيل بزاف. المهم خديت بزاف د الحاجات غادي نبارطاجيهم معكم. هنا كاين لي صاك، كاين الرويقان، كاين الحوايج. المهم هانتوما تبعوا معايا الفيديو ونوريكم. ارجع شويه اللور باش نوريكم. اول حاجه خديتها هي هذا الرواق هذا اللي خديته لبيت النعاس، خديته في النوار. دايوغ خديت بزاف ديال الحوايج في واحد لو تيم ديال نوار اي بلون بالنسبه لبيت النعاس.
اذا بغيتو نبارطاجيهم معكم كاملين ونوريكم كيفاش غنديكوري بيت النعاس ديالي خليوها لي في لي كومونتير. المهم البنات راه كنهضر بالزربه باش الفيديو ما يجيش طويل. هذا الرواق البنات في النوار، الثوب ديالو داير فحال لو لان غليظ شويه قاصح كبير، واللي عجبني فيه انه سخون يعني كيدفي البيت في الوقيته ديال البرد. فيه جوج ديال لي بيس ها هما، هذا فحال الاول. بون البنات هادو بجوج خديتهم ب 60 درهم تقريبا جدادين، ما نعرف يقدروا يكونوا جدادين. المهم انا لقيتهم في محل ديال البالي وخديتهم ب 60 درهم. وخديت اون فيت هادوك باغا ندير واحد على اليمين واحد على الشمال وندير بيناتهم هذا الابيض باش في الليل نسد عليا بالرواق نوار، وبالنهار ملي نبغي الضو يدخل ندير هاد نحلهم هما في الجناب وندير هذا الوسط. هذا البنات خديته كان طويل بزاف وديتو نقصت منه باش يجي قد هاد النوار اللي خديت. هذا البنات خديته ب 30 درهم. هانتوما كيحمق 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 غزال. ثاني حاجه خديتها البنات عاوتاني في الرواق هو هذا الرواق هذا عاود كبير بزاف، فيه البيج الكري والمارون طويل، كيجي فيه هاد العوينات ديالو هكا شفتوا. المهم حتى هذا فيه دو بياس خديتهم ب 60 درهم بجوجهم. والبارح البنات كنت كنتقدا وبان لي واحد الرواق صراحه في البلاستيكه ديالو مشدود عليه ما عمرو تستعمل، في الكري طويل بزاف وكبير صراحه، قال لي 100 درهم. قلت له صافي غير 80. ايوا يلا نزلته من يدي بحال هكا والسيده واقفه لي عليه تسناتني حطيته خلصاتو. هي مشات ديجا قالت للسيد قالت له سير خذو من عندها وانا نزيدك عليه. المهم ما كتبش ليا، وسبحان الله العظيم دائما في المحلات كيوقع لي بحال هكا كنلقى شي واحد انا كنتقدا وشي واحد واقف عليا. المهم دابا غنبارطاجي معكم لي ساك. اول ساك البنات خديته وهذا الطرفه ها هو باقي جديد. دايوغ هاد لي ساك كاملين اللي غنوريكم باقيين جدادين. هانتوما البنات باقي جديد هكا سميطه الطوال ديالو كيجي غزال. انا كيحمقوني هاد لي ساك انا بحال هكا. ها هو هذا كيشبه ديك السميطه اللي كنت بارطاجيت معكم ديك المره من اشين. المهم نقول لكم الثمن ديالهم كاملين. خديت هذا وخديت معاه هاد لو ساك هذا د الكوير حتى هو فيه هاد السميطه هكا كيجي طويل. هانتوما البنات غزال مبنت فنيون. هذا كوير مكتوبه فيه ديجا ليدر ها هي يعني الجلد. وثالث ساك واللي هو مون كود كور في هاد السيكان كاملين هو هاد لو ساك هذا تا هو ديال بارفون. ها هو فيه واحد لابوش هنا باقي جديد. هذا جديد البنات خديته جديد. انا غنوريكم حتى حيدت له البلاستيك، باقي ما حيدتلوش حتى البلاستيكه كامله. هانتوما ها هي باقي بالبلاستيكات ديالو. دونك كاين هذا البنات حتى هو هانتوما سويكات الصيف غزالين. الساك رقم 4 اللي خديت حتى هو حمقني. دايوغ هذا كنت كنشري فيه والبنت كانت واقفه قدامي هي وجداها ولا ماماها وقالت لها شو هذيك الساك اللي عند داك البنت بغيتو، وجداها قالت لها هذاك الساك اللي عند البنت. والمهم ما مكتبش ليها خديته انايا. ها هو هذا الباشكا. عرفتوا البنات كنزرب ما بغاش نطول عليكم الفيديو. هذا الباشكا حتى هو باقي جديد. هذا محال كاع واش تستعمل لان فريمون جديد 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 جديد. الكوير ديالو باقي واقف. حتى هذه ما باينش فيها بان تفتحات وتسدات بزاف لان شوف كيف عامله باقي الجلد ديالها واقف. هذا هو الساك رقم 4. السلسله ديالو غزاله يا البنات باقا جديده. الساك رقم 5 هو هذا يا البنات. هادو راه باقي ما هزيتهمش ما استعملتهمش. كيف شريتهم خليتهم حتى نديرهم لكم في الفيديو. هانتوما عند واحد اللي جديده هكا. هذا ما عرفتش فين الوجه ديالو صراحه. عندنا كاينه بارفوا وعاود كاين هاد البلاصه
فيها هاد الخويطات هكا. دوكو نورمالمون هذا هو الوجه، ولكن حتى الديزاين ديالو من هاد الجهه كيبان زوين. المهم حتى هو فيه السميطه هكا طويله كتجي، هذا يتلبس مع ان تروك سامبل، شي تيشيرت في البياض ولا في البلون كاسي غيجي غزال مع الجين. فيه هاد السلسلات، هاد الجويبات هكا، هاد السلسلات ديكور. والسلاسل ديالهم البنات باقيين جدادين، زعما ماشي كيتبلوكا ولا شي حاجه، والكوير ديالو باقي نقي اون ديري ما مستعملش. ايوا اخر ساك خديتو هو هذا ديال بارفوا. فيه واحد لو بوتي ديفو اللي غادي نقادو من بعد، سي كتقشرات له شويه ديال الكوير هنايا، سكاي بلوتو ماشي الكوير، ولكن سي با غاف. انا غندير واحد لو فاتر نوار ولا نحيد كاريمون هادو، ماشي مشكل. ها هو البنات كيف عامل من الداخل. فيه جوج جويبات، هادو البنات جداد، واللي خلاني نتاكد انهم جداد انا نوريكم. بون هادو باقيين جدادين نقايه. كيف قلت لكم اللي خلاني نتاكد انهم جداد هو ان هذا بارفوا وهذا بارفوا وهذا بارفوا وهذا حتى هو بارفوا، وخليت عنده بزاف ديال لي ساك د بارفوا. دونك قلت ما يمكنش صدفه زعما جمعوا هاد لي ساك كاملين بارفوا، ممكن. وخديت معاهم واحد البزيطيم هكا صغيور هكا. علاش خديت هذا؟ لان بوغ هاد لي بتي ساك هادو عندي ديك البزطام ديالي كبير، ما كنبغيش يبقى يديرونجيني، فهذا صغيور كيغليسي فاسيلمون فاس لو ساك، كدير فيه لي كارت ديالك والفليسات ديالك، اي هكا الي براتيك وكوير وغزال وزوين وجديد. فيكوستا، لا مارك فيكوستا انا ما كنعرفهاش، ولكن ابارامون سي اون بون مارك لحقاش الكوير هذا كوير. دونك هذا البنات وهذا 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 وزيد اليوم حتى هذا والبزيطم، هادو كاملين البنات خديتهم ب 200 درهم. فوالا ماشي حتى الثمن ديال ساك واحد، لان هاد لي ساك ديال بارفوا راكم عارفين البنات راه سي ابارتيغ دو جو كخوا دو 300 400 درهم. دونك ثمن ساك واحد خديت بيه انا 6 لي ساك وبزيطم. لا طابل ديالي خديت واحد الناب عجبني، ماشي طابل د الصاله وانما غير هكا الطابل اللي كناكل عليها. خديت واحد لو ناب، ها هو كيتخدم على جوج جوايه، يا اما كديري الجهه د الدوغي اللي مزوقه بالبلو، ولا كاريمون الجهه البلو اللي فيها هكا دي موتيف بالدوغي. ما كيبانش في الكاميرا ولكن غزال، فيه واحد البريون زوين ماشي عروبي راقي. ايوا يا البنات هذا خديته ب 20 درهم. ديزولي على لو تيرم عروبي، كنقصد بيه زعما ماشي شي حاجه اللي زعما خايبه سواقيه، سمحوا لي على لو تيرم. المهم هذا راقي بزاف وغزال، خديته ب 20 درهم كبيره البنات. وخديت واحد جوج ديال الخديديات هكا باش ندير بهم لو لي ديالي ملي كنصايبو ندير لاكويتيتو. كنبغي بعض المرات ندير هكا شي خديديات يكونوا صغيورين اون غيز دو ديكور وصافي. هذه خديتهم جوج، لقيتهم فحال فحال، خديتهم ب5 ديال الدراهم، راهم غزالين ما كيبانوش. الثوب ديالهم داير بحال داك الموتيف اللي فيه بحال الخشب، كيعطي لي في ديال الخشب. المهم خديت جوج ب10 ديال الدراهم. و هادو ماشي ليلي، هادو غير المهم وصوني وصافي. هادو قمايج الرجال كنت لقيتهم وشي ناس كانوا وصاوني وصافي، فخديتهم. خديت كل حاجه والثمن ديالها. المهم انا غنبارطاجي معكم، وديك الساعه الا بغيتو نخلي لكم الاثمنه. المهم هادو ماشي رخاص بزاف لانهم دي مارك زوينين وباقيين جدادين. راه صبنتهم ومازال ما صلحتهمش، دونك كيبانوا شويه مكمشين. هاد لا بروميير شوميز ها هي، فيها هاد لي كارو هكا في الكميم، في الجنيبات، في الكول. الثوب ديالها عامل بحال لو لان زوين بزاف 100% قطن. هذه هي القميجه الاولى. والقميجه الثانيه ها هي ديال لا مارك سفيرا، غزاله بزاف. كيف قلت لكم البنات ما مصلوحاش دونك ما غتبانش. شو الكول ديالها صغير و هكا كتطوى عاود حتى هي بالكميمات هكايا على حساب ديك الشكل اللي كاين في الكول. والثوب ديالها غزال وراقيه البنات.
هادو خصهم حتى يتحدوا عاد يبانوا. لا تروازيام شوميز هي هادي، جات فواحد لو بلو مارين وفيه نقيطات بالبلون والكرونه، غزاله حتى هي البنات وراقيه بزاف. المهم ها هي. ولا شوميز الرابعه البنات ديال لا مارك غالف لوري، ها هي البنات بولو غالف لوري. فوالا باقيين جدادين البنات، راه جداد راه ماشي. واخر شوميز خديتها هي هذه دبوس. فوالا هي بلو، واحد لو بلو مفتوح بحال شويه ديال الكري، كيبان هذا الكري عاود في الجنيبات ديالها. المهم كاينين دي ديتاي اللي كيبينوا ليك البياسه راها غزاله. كاين بزاف د الحاجات البنات. ديجا دابا كنشوف بان الفيديو فيه 15 دقيقه 16 دقيقه تقريبا. المهم غنحبس الفيديو هنا لان انا كنهضر دابا بالزربه وجات في الفيديو 16 دقيقه، دونك الا زدتكم غادي يطلع لكم الدم. بون الا عجبوكم البنات هاد لي زارتيكل ما تنساوش تكتبوها لي في لي كومونتير، وانا غنحاول مره نبقى ندير لكم دويره في المحلات اللي كتبيع الحاجه رخيصه والمحلات زوينين ولي بروموسيون هكا باش تستافدوا كاملين ويكون فيديو اللي مفيد. ما تنساوش كيف قلت لكم تخليوا لي الاراء ديالكم في هادشي اللي خديت في لي كومونتير، كيف كيجيكم الذوق ديالي زعما واش ما بيش مقبول. ايوا سينو كنتمنى انكم تشتركوا الا كنتم مازال ما اشتركتوش، وتخليوا لي واحد اللايك. كنقول لكم كنحماق عليكم، عواشركم مبروكه مره اخرى، ونتلاقاو في فيديو جديد. السلام عليكم.